Welcome all my dear brothers of the second prep grade. That's a big time for science, and today we'll complete the last revision or the last review about what you have studied this semester. اهلا بكم كل مشاهدينا طلبه الصف الثاني في كل مكان. ان شاء الله النهارده هنكمل اللي درسناه او هنكمل مراجعتنا على اللي درسناه في الترم الاول، وان شاء الله يمكن الاسبوع الجاي نبدا الترم الثاني مع بعض لو في وقت ان شاء الله. Okay, so now let's start without laying the last revision for this semester or the first semester. The first question is that write a scientific term. In this question I advise you more and more. Please read the question carefully till the end word. especially the first word or the first word. في سؤال سنتيك ده بالذات بنصحك نصيحة مهمة جدا، نقرا السؤال لآخر كلمة ونركز قوي على أول كلمة أو أول كلمتين لأن هم غالبا هم مفتاح الحل. So the first question says أول سؤال بيقول لي continuous decrease in the members of a certain species until all the members die out. السؤال تاني بيقول لي نشوف مع بعض continuous decrease يعني نقص مستمر in the number of living organisms في عدد كائن معين او كائن حي معين without compensation بدون تعويض، يعني هو الكائن ده فيه افراد بتموت منه لكن للاسف مفيش افراد تانية بتنتج او مفيش كده تعويض للكائن ده، يعني مفيش reproduction مفيش تكاثر في الكائن ده until all die out لغايه ما كل الكائن ده بيموت او كل اعضاء الكائن ده ممكن يحصل لها وفاه. طبعا ده بنسميه extinction الانقراض، ويمكن درسنا extinction بالتفصيل وخدنا كده ليسون مهم قوي ليه في يونت 3 وعرفنا ايه extinction واسبابه وازاي نعالجه وازاي نتعامل معاه وازاي نحل المشكله البيئيه الخطيره جدا ديت. again decrease in the until all die out sure it will be the extinction او الانقراض. A liquid metal acts as a heat conductor in a nuclear reactor for generating electricity. هنا بيقول لي liquid metal هو معدن سائل او معدن احنا بنعمل له عمليه اساله، يعني هو اوريدي مش سائل لكن احنا بنعمل له اساله عشان نستخدمه كهيت كوندكتورز موصل حراري في المفاعل النووي في النيوكلير رياكتور عشان توليد الكهرباء. طبعا ده اكيد هيكون صوديوم. again a liquid metal acts as a heat conductor in the nuclear reactor for generating electricity. It will be sure sodium. It will be sodium. Again, the liquid metal acts as a heat conductor in nuclear reactor for generating electricity. It will be the sodium. The traces or remains of all the living organisms which are preserved in the sedimentary rocks. Again, the traces and remains آثار أو بقايا old living organisms كائنات حية قديمة جدا are preserved وكمان اتحفظت في نوع من الصخور اسمها sedimentary rocks. Sure it will be the fossils الحفريات. Again the traces and remains of all the living organisms which are preserved in the sedimentary rocks it will be the fossils الحفريات. The kind of bond which binds oxygen atom with the hydrogen atom in the water molecule. في السؤال ده نركز قوي، هنا بيقول لي water molecule جزيء ميه واحد ولا water molecules جزيئات ميه. طب نفتكر مع بعض كده ازاي نحل السؤال دوت. هرسم كده او هنرسم مع بعض ايه هو تركيب الووتر موليكيول. H O H. اوكي طب ده ووتر موليكيول، طب لو ووتر موليكيول تاني هيكون برضو H O H. اوكي طب ايه الفرق هنا بين ده وده؟ اي بوند ما بين هيدروجين واكسجين داخل ووتر موليكيول واحد بس بنسميها سنجل كوفالنت بوند، بنسميها سنجل كوفالنت بوند. طب لو في بوند ما بين ووتر موليكيول زي ده كده ووتر موليكيول تاني زي ده، يعني ما بين الاول اتش هنا كده، دي هنسميها ايه؟ دي هنسميها هيدروجين بوند، هنسميها هيدروجين بوند او الرابطه الهيدروجينيه. طب هنا انا بتكلم عن مين؟ بتكلم عن البوند اللي بتربط الهيدروجين مع الاكسجين بس في نفس الووتر موليكيول ما خرجناش بره، يبقى دي هنسميها سنجل كوفالنت بوند، هنسميها سنجل كوفالنت بوند. شوف مع بعض كده سؤال من تاني. The kind of bond نوع البوند which binds the oxygen atom with hydrogen atom in water molecule في جزيء الميه واحد بس، هنا ما قالش water molecules، يبقى اكيد هتكون الاجابه single covalent bond. single covalent bond. The weight of air column of an atmospheric height on a unit area. يعني وزن عمود الهواء الموجود على وحدة المساحة من الغلاف الجوي، من اسمها كده وزن عمود الهواء يبقى أكيد بتكلم عن atmospheric pressure الضغط الجوي. The weight of air column of an atmospheric height
on a unit area it will be the atmospheric pressure أو الضغط الجوي. The weight of air column of an atmospheric height on a unit area it will be the atmospheric pressure. A phenomenon that occurs due to the increase in the percentage of carbon dioxide gas and leads to an increase in the planet Earth's temperature. ظاهرة بتحدث بسبب ان ال CO2 جاس بيزيد وده بيسبب زيادة الحرارة. ظاهرة بنعاني منها كلنا، يمكن مش في فصل الشتاء دلوقتي لكن بنعاني منها في فصل الصيف بشكل أكبر. هي ظاهرة خطيرة جدا اسمها global warming أو الاحتباس الحراري. A phenomenon that occurs due to the increase in the percentage of carbon dioxide gas and leads to an increase in the planet Earth's temperature. Planet Earth's temperature will be the global warming أو الاحتباس الحراري. The descending arrangement of elements according to their chemical activity. The descending arrangement of elements according to their chemical activity. هنا بيقول لي ترتيب تنازلي للعناصر حسب قيمتها او حسب نشاطها الكيميائي. ده اكيد هيكون chemical activity series. chemical activity series اللي احنا قلنا فيها مين العنصر الاكثر نشاطا مين الاقل نشاطا. The descending arrangement of elements according to their chemical activity it will be the chemical activity series. chemical activity series. A unit used for measuring the ozone degree. A unit used for measuring the ozone degree. وحدة قياس درجة تآكل الأوزون بنسميها Dobson unit. Dobson unit is the unit of measuring the ozone degree. طبعا ده اسم عالم اللي اكتشف الموضوع ده، او هو اللي عمل القياس دوت، او عمل ازاي نقيس الاوزون erosion او تآكل الأوزون. هو Dobson, the English scientist Dobson. The unit for measuring the ozone degree it will be the Dobson unit. Dobson unit. The hottest atmospheric layer. The hottest atmospheric layer أكثر طبقة في الغلاف الجوي حرارة طبعا هي thermosphere. Thermosphere من اسمها كده حتى جاي من كلمة thermometer يعني أو temperature، أو كلمة ثيرمو دايما مقطع بيفيد إن الجزء ده فيه حرارة أو خاص بالحرارة. Thermosphere is the hottest atmospheric layer. Thermosphere is the hottest atmospheric layer in the atmosphere. The vertical column in Mendeleev's table. The vertical column in Mendeleev's table. العمود الرأسي بجدول مندليف طبعا أكيد هيكون هو group. Group is the vertical column in Mendeleev's table. It will be the group. The ability of the atom in covalent molecule to attract the chemical bond electrons to it. The ability of the atom قدرة الأتوم إنها تعمل attraction electrons ناحيتها دي بنسميها electronegativity. Electronegativity. Again, the ability of the atom in covalent molecule to attract the chemical bond electrons to it, it will be the electronegativity. Give an example for. هنا بطلب منك تقول لي example معين من اللي احنا هنتكلم عنه دلوقتي. Number 1 simple ecosystem. نظام بيئي بسيط. يعني نظام بيئي بسيط يعني ما يكونش فيه large number of animal حيوانات كتير. اكيد هيكون desert او الصحراء. simple ecosystem it will be the desert. طب لو طلبت منك complicated ecosystem نظام بيئي معقد يعني مركب فيه حيوانات كتير قوي ممكن جدا يكون forest او الغابه. يبقى ناخد بالنا لو قلت simple ecosystem هيكون desert، لو قلت complicated ecosystem او complex ecosystem او complicated اكيد هيكون forest. زي بالظبط ما قلنا كده complicated ecosystem او complex ecosystem it will be the forest. ميتالويد يعني مادة من أشباه الفلزات أو أشباه الموصلات. هي حاجة كده أو مواد أو يعني elements بيكون عندها properties صفات بين الميتال والنون ميتال. طب مين هما؟ أخدنا أكتر من واحد منهم في الترم دوت. درسنا مثلا سيليكون، بورون، جرمانيوم، أرسنك وهكذا. Metalloid it will be silicon, boron, germanium, arsenic and so on. An acidic oxide. An acidic oxide يعني أكسيد حامضي. acidic oxide أي أكسيد يكون معاه ميتال في الأول.
سوري يكون معاه نون ميتال في الاول. احنا اتفقنا ان الاسيتيك بيكون نون ميتال لكن البيزك بيكون في اوله ميتال. تاني كده، اسيتيك اوكسايد يكون في اوله نون ميتال اوكسايد لكن البيزك يكون في اوله ميتال اوكسايد. طب هنشوف مع بعض السؤال. مين هو اسيتيك اوكسايد؟ اكيد هيكون كربون دايوكسيد. كربون دايوكسيد. طب لو طلبت منك بيزك اوكسايد اكيد هيكون مثلا مغنيسيوم اوكسايد. طب سؤال تاني بيقول لي water pollutant that causes damage of brain cells. water pollutant يعني ملوث من ملوثات الميه بتسبب damage of brain cells تلف خلايا المخ. طبعا اكيد ده مشهور جدا، هو الليد او الرصاص. water pollutant that cause damage of the brain cells it will be the lead. water pollutant that cause damage of the brain cells it will be the lead. A substance that has bad effect on the ozone layer. مادة عندها تأثير سيء أو مادة ذات تأثير سيء على الأوزون. في أكتر من مادة طبعا بتسبب تلوث الأوزون أو بتسبب أوزون إيروجن أو تآكل الأوزون. منها مثلا كلوروفلوروكربون كومباوند اللي ليها اختصار مهم قوي هو CFCs. CFCs أو كلوروفلوروكربون كومباوند. طبعا في أكتر من مادة تانية منها مثلا هالونز، منها ميثايل بروميد أو حتى كمان نيتروجين أوكسيد. An extinct animal from the old age. Extinct animal from the old age. حيوان منقرض. ناخد بالنا هنا انا بحدد لك بقول لك from the old age. طب لو حد قال لي مثلا كواجا او دودو بيرد لا طبعا غلط. ليه؟ لان بقول لك from the old age من العصور القديمه. طب مين هو الاكستنكت animal from the old age؟ ممكن اقول ديناصور او حتى ماموس. ديناصور او ماموس الاثنين دول هم اوريدي اكستنكت انيمال، حيوان منقرض لكن من الاولد ايج. طب بالنسبه للكواجا او الدودو بيرد ده انقرض تقريبا من حوالي 200 سنه بس، مش قديم قوي يعني، مش 6 مليون سنه زي الديناصور مثلا او 66 مليون سنه. يبقى معنى كده ان هو ريسنت ايج، عصور حديثه. يبقى ناخد بالنا انا بقول اكستنكت انيمال من العصور الاولد ايج ولا الريسنت ايج. اولد ايج هيكون ديناصور او الماموس لكن ريسنت ايج هيكون كواجا او دودو بيرد. زي بالظبط السؤال ده بيقول لي extinct animal from the recent age العصور الحديثة هيكون دودو بيرد أو كواجا. دودو بيرد أو كواجا. An endangered plant. هنا بطلب منك نبات بقى مش حيوان بس يكون مهدد بالانقراض مش منقرض، يعني هينقرض النبات ده يعني للأسف الشديد في حالة تناقص شديد جدا ممكن يحصل له انقراض. طبعا نبات هو مشهور جدا في مصر هو بابيروس بلانت او نبات البردي. نبات البردي هو نبات للاسف الشديد هو endangered مهدد بالانقراض. لكن طبعا دكتور حسن رجب اللي عمل القرية الفرعونية هو الوحيد اللي يمكن قدر يعمل ريبرودكشن تاني للنبات ده ويقدر يعمل له كده نقدر نسميها بروتكتوريت، محمية للنبات دوت. ودي حاجة طبعا كويسة جدا جدا بنشكره عليها يعني، ونقول طبعا الله يرحمه يعني انه عمل حاجه كويسه قوي جدا للبلانت ده، لان هو ده اول بلانت يستخدم في الرايتنج في الكتابه. ويمكن كلمه بيبر مشتقه من كلمه بابيروس يعني نبات البردي، ودي حاجه طبعا تدعو للفخر جدا. ده احنا كمصريين احنا اول ناس نعمل ورق للكتابه. An endangered plant papyrus plant هو نبات البردي، هو نبات مهدد بالانقراض لكن لسه بيتزرع ما زال في مصر في القرية الفرعونية اللي موجودة في الجيزة، يمكن كتير مننا زاروها قبل كده. Again endangered plant papyrus plant and it will be reproduced again in pharaonic village in Giza. An endangered animal حيوان مهدد بالانقراض. هنا بطلب منك حيوان مش plant مش نبات. هيكون اكيد باندا بير، ممكن كمان راينوسيرس اكتر من حيوان او حتى بالد ايجل. باندا بير او دب الباندا هو اوريدي endangered animal حيوان مهدد بالانقراض. Give reasons for. Number 1. The lower part of stratosphere layer is suitable for flying planes. The lower part of stratosphere layer is suitable for flying plane. اللور بارت او طبقه stratosphere طبقه مهيئه جدا او مناسبه جدا للطيران. قلنا اكتر من سبب في الموضوع دوت، منها مثلا انها free from disturbance ما فيهاش اي اضطراب جوي، free from air disturbance، وكمان الاير فيها بيتحرك بشكل horizontally and air moves horizontally in this layer. The lower part of stratosphere layer is suitable for flying planes because it's free from air disturbance and air moves horizontally in this layer. And air moves horizontally in this layer. Halogens exist in chemical compounds and not individually in nature. الهالوجين او المجموعة 7E او جروب 17 في التيبل
الجروب اللي قبل الاخيره دايما بتكون في شكل كومباوند، ما بتكونش خالص في شكل element. طب ليه؟ عشان هي اكتف جدا، بلاقي كل اتوم بتعمل combination اتحاد مع اتوم ثانيه لان هي very active. يبقى السؤال ده اجابته بمنتهى البساطه هتكون because halogens are very active elements so they are found in diatomic molecule. هم دايما بيكونوا اتنين مع بعض، كل اتنين مع بعض. ليه؟ لان هم اكتف جدا، هم كانهم بالظبط كده ما شبهناهم شخص سوشيال قوي، شخص اجتماعي جدا، ما بيكونش لوحده ابدا، دايما بيكون ليه فريندز او ليه اصدقاء. Because halogens are very active elements, so they are found in diatomic molecule. Diatomic molecule. Cobalt 60 is used in food preservation. Cobalt 60 عنصر الكوبالت المشع كوبالت 60 او عنصر الكوبالت 60 بيستخدم في حفظ الغذاء. طيب ليه؟ عشان هو بينتج اشعه اسمها جاما ريز، ودي بتعمل prevent microbes reproduction، بتمنع تكاثر الميكروبات. يبقى because cobalt 60 produces gamma rays that prevents microbes reproduction، بتمنع تكاثر الميكروبات. يبقى عشان كده بستخدم الكوبالت 60 في حفظ المواد الغذائيه زي المعلبات كلها مثلا. ازاي انا بنعدي المعلبات دي على جهاز بيخرج الاشعه اللي اسمها جاما ريز من الكوبالت 60 لانه بيمنع الميكروبes reproduction. So again the question says cobalt 60 is used in food preservation because cobalt 60 produces gamma rays that prevents microbes reproduction. Sodium and potassium are kept under kerosene surface. ليه بحتفظ دايما بالصوديوم وبوتاسيوم تحت سطح الكيروزين؟ لان هم فيري اكتف، عناصر نشطه جدا، وعشان كده بمنع عنهم الرياكشن مع الويت اير او بخار الميه الموجود في الهواء، لان هم فيري اكتف ميتال زي ما قلت من شويه. يبقى to prevent reaction with wet air because they are very active metal. To prevent reaction with wet air because they are very active metal. They are very active metal. Elements of the same group have similar properties. عناصر نفس المجموعة يكون عندها صفات متشابهة شوية. طيب ليه؟ لأن عندهم نفس الفالنسي أو نفس electrons in the outermost energy level because they have the same number of electrons in the outermost energy level because they have the same number of electrons in the outermost energy level. Amber is considered as a suitable medium for the formation of complete bodies fossil. Amber، حفرية الأمبر أو العنبر أو الكهرمان، بتكون حفرية مناسبة جدا لتكوين complete body fossil. طيب ليه؟ لأنها بتمنع تحلل الحشرات اللي جواها. يبقى because amber prevents decaying or amber prevents decomposition. Again, because amber prevents decaying or decomposition. Sugar dissolves in water, although it's a covalent compound. المفروض كده لوجيك منطقيا السكر ما يدوبش في الميه. طيب ليه؟ لان السكر covalent compound والميه polar compound، والميه بتدوب جواها بس حاجات اسمها ionic compound. طب الكوفالنت ما يدوبش؟ المفروض ما يدوبش. طب ايه اللي خلى السكر يدوب؟ قلنا كده اكتر مره السكر ده طلع شاطر قوي، طلع سكر يعني كده لانه عرف يعمل بوند مع الميه بنسميها هيدروجين بوند. يبقى السكر كانه عمل ديل مع الميه، عمل اتفاق مع الميه وعمل hydrogen bond with water because sugar can make hydrogen bond with water because sugar can make hydrogen bond with water. Ozone layer exists in the stratosphere layer. Ozone layer بتتواجد في طبقة stratosphere layer. طب ليه مش موجود زيها مثلا في الميزوسفير او الثيرموسفير مع ان هم قبلها؟ يعني هم قبلها من ناحية الالترا فايولت. يعني ليه كده؟ كأنه بيقول لي الستراتوسفير layer هي اول طبقة بتقابل الالترا فايولت راديشن. طيب ليه؟ عشان عندها suitable amount of oxygen gas because ozone contains suitable amount of oxygen gas. نشرح السؤال ده مع بعض كده بشكل اكتر تفصيلا شويه. احنا عندنا الايرث فيها او فوقيها كده الاتموسفير بتاعنا بيتكون من 4 لاير، نرسم مع بعض. اول طبقه تروبوسفير نرسم بليز. الطبقه الثانيه ستراتوسفير. الثالثه ميزوسفير. الرابعه ثيرموسفير. بليز نرسم مع بعض الرسمه دي لان الرسمه مهم جدا. تروبوسفير اول طبقه، ستراتو، ميزو، ثيرمو. طب الالترا فايولت لما جت دخلت على الثيرموسفير، حد قال لها حاجه؟ خالص، كملت.
طب دخلت على الميزوسفير برضو كملت. طب ليه بقى هنا اللي هيواجهها هو الاوزون بس اللي موجود في الستراتوسفير الطبقه الثانيه اللي بنسميها الستراتوسفير؟ يعني ليه هنا ما حصلش اي رياكشن يعني او اي رد فعل، وهنا نفس الكلام ما حصلش اي رياكشن؟ لان الاثنين دول الثيرموسفير والميزوسفير ما عندهمش اكسجين جاز، وعشان اتصدى للالترا فايولوت عشان اقدر اتعامل معاها انا محتاج اكسجين جاز. طب الاكسجين جاز ده موجود فين؟ موجود في الطبقه الثانيه اللي اسمها ستراتوسفير. عشان كده بيتكون الاوزون فين؟ في الطبقه دي تحديدا اللي هو الستراتوسفير. يبقى ليه بيتكون هنا بس ما اتكونش في الطبقه دي او حتى ديت؟ لان ما عندهمش اكسجين، لان اوريدي هما الاثنين دول ما عندهمش كميه اكسجين جاز بكميه مناسبه. يبقى السؤال من تاني بيقول لي ozone layer exists in the atmosphere layer. هقدر اقول because ozone contains suitable amount of oxygen gas او because stratosphere contains suitable amount of oxygen gas، تحتوي على كمية مناسبة من غاز الأكسجين. طبعا ده السؤال بتاعنا. نرجع تاني نشوف كده. بيقول لي ozone layer exists in the stratosphere layer or because it contains suitable amount of oxygen gas. Another question that says pilots prefer to fly their planes in stratosphere layer. البايلوت دايما بيفضلوا ان هم يطيروا بطياراتهم في طبقه اسمها stratosphere. السؤال ده قلناه من شويه بشكل تاني. ليه الستراتوسفير طبقه suitable for flying planes؟ نفس الاجابه تقريبا هتكون because it's free from air disturbance and the air moves horizontally in this layer، لانها خاليه من الاير ديستربنس، ما فيهاش اي اضطراب جوي خالص، وكمان الهواء فيها بيتحرك بشكل هوريزونتالي او بشكل افقي. Another question about the diagram of Hoffman voltmeter. In front of you an apparatus. Its name is what? Its name is Hoffman voltmeter. طبعا ده جهاز عارفينه كويس قوي اسمه Hoffman voltmeter. It's used in water electrolysis. Volume 1 is what gas؟ ناخد بالنا كويس قوي الفوليوم الاكتر اللي هو هنا فوليوم 2 هو ده الغاز الاكتر اللي هو هيدروجين جاس. طب فوليوم 1 هيكون هو oxygen gas. يبقى volume 1 it will be oxygen gas. Volume 2 it will be hydrogen gas. Volume 2 it will be hydrogen gas. Now my dear people of the second preparatory grade, I'm afraid our time is up. And now I must leave you now. Now thank you and goodbye. Till we meet again next Wednesday inshallah to start the second semester of this year. Now thank you and goodbye. Thank you.